بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بالسنة يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الزمان الله تبارك وتعالى خالقه، وتقسيم الزمان إلى اليوم والليلة، أسبوع، شهر، سنة، هذا فعل الرب تبارك وتعالى، وهذا تعليم من عباده سبحانه وتعالى، كما قال جل وعلا: يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج. وقال: ولتعلموا عدد السنين والحساب، يعني أن الله تبارك وتعالى خلق الشمس والقمر وقدرهم على هذه المقادير، وجعل حركة كل منضبطة تمام الانضباط. فالشمس في حركتها لا تتقدم جزء من مليون جزء من ثانية ولا تتأخر عن ذلك، وكذلك القمر، وكذلك حركة هذه الأفلاك، فإن الله تبارك وتعالى أحكمها. الشمس والقمر بحساب دقيق، كل هذا بحساب دقيق. الله خالق الزمان كله، ولكن الله تبارك وتعالى يفضل الزمان بعضه على بعض. أوقات قد يكون وقت من النهار أفضل من وقت آخر، ووقت من الليل أفضل من وقت آخر، كما جعل الثلث الأخير من الليل أفضل أوقات الليل، ولذلك تضاعف فيه الحسنات. وجاء فيه الحديث: ينزل ربنا كل ليلة إلى سماء الدنيا فينادي عباده سبحانه وتعالى: هل من مستغفر فأغفر له، هل من سائل فأعطيه، هل من تائب فأتوب عليه. فيكون هذا الوقت بالنسبة إلى العباد أشرف وقت في الليل. كذلك جعل الله تبارك وتعالى أشرف وقت في النهار وقت الصلاة التي تكون صلاة الفجر، هذا من أشرف الأوقات ومن أحسنها، ولذلك شرع فيه صلاة، وشرع لنا صلاة في صلاة العصر، وقال: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. بالنسبة للأسبوع، الله تبارك وتعالى فضل يوما في الأسبوع على سائر الأيام، على سائر أيام الأسبوع، كما جاء في الحديث: خير يوم هو يوم الجمعة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: فيه خلق آدم وفيه أسكن الجنة وفيه أنزل منها. فالله تبارك وتعالى خلق السماوات والأرض في 6 أيام. بهذه الأيام فيه يوم من هذه الأيام جعله الله تبارك وتعالى أشرف وأعلى وأحسن أيام الأسبوع، وهو يوم الجمعة، كما سيأتي في الأحاديث التي تنص على أن يوم الجمعة أشرف أيام الأسبوع وأعلاها وأحسنها، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: خير يوم طلعت فيه الشمس، يوم الجمعة، فيه خلق آدم وفيه أسكن الجنة وفيه أخرج منها، وفيه ساعة في هذا اليوم لا يوافقها عبد مسلم يدعو الله تبارك وتعالى بدعوة إلا أجابه الله تبارك وتعالى إياه. ففي الجمعة ساعة وقت من وقت الجمعة الذي يبدأ من فجر اليوم وينتهي بغروب الشمس. هذا اليوم فيه ساعة
معينة في هذا اليوم، هذه جعلها الله تبارك وتعالى ساعة إجابة. إذا وافقها أي عبد مسلم يدعو الله تبارك وتعالى بدعوة فيها إلا استجاب الله تبارك وتعالى له. وأي ساعة هي لم يأتي نص من القرآن ومن كلام الرسول صلى الله عليه وسلم على أنها الساعة المعينة هذه، ولذلك كان فيه يعني خلاف بين أهل العلم في أي ساعة هي. أرجح الأقوال في أنها الساعة التي تصلى فيها صلاة الجمعة، والقول الآخر هو أنها الساعة التي هي يعني قبل الغروب. قبل الغروب هذا بالوقت هذا الذي هو نصف ساعة بتوقيتنا مثلا هو الساعة التي هي أفضل ساعات هذا اليوم. كذلك فضل الله تبارك وتعالى يوما في العام على كل الأيام، وهو يوم عرفة، كما قال النبي: خير يوم طلعت فيه الشمس أي من العام يوم عرفة، وخير ما قلت أي في هذا اليوم أنا والنبيون قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. فيوم عرفة أشرف وأعلى أيام السنة عند الله تبارك وتعالى، هو الذي عظمه على هذا النحو، وجعل الله تبارك وتعالى لنا فيه عيد عظيم وعبادة عظيمة، وهي الوقوف بعرفة، أحد بل أشرف وأعلى أركان الحج ومناسكه، كما قال النبي: الحج عرفة. فهذا اليوم أشرف الأيام. والله تبارك وتعالى كذلك في الليالي شرف الله تبارك وتعالى ليلة على كل ليالي العام، وهي ليلة القدر، القدر العظيم أو القدر المقادير. قال جل وعلا أنه أنزل القرآن في هذه الليلة، اختار الله تبارك وتعالى هذه الليلة لنزول القرآن، فجعلها الله أشرف الليالي، كما في قول الله تبارك وتعالى: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من رب. وفيها أيضا في فضلها أنزل الله تبارك وتعالى سورة باسمها سورة القدر: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. فالله خالق الزمان سبحانه وتعالى شرف بعض هذا الزمان على بعض، هذا تفضيل منه سبحانه وتعالى، فهو الذي يخلق ما يشاء ويختار. فالله خلق الأمكنة كلها، لكنه فضل مكة على سائر بقاع الأرض سبحانه وتعالى، فجعل إن الله حرم مكة يوم خلق السماوات والأرض. والله هو خالق البشر كلهم، لكنه فضل بعضهم على بعض سبحانه وتعالى، فتفضيله واختياره لرسله ولأنبيائه ولأهل الإيمان، وطرد من طرد منهم ولعن من لعن منهم من أهل الكفر. إن الإنسان يعني لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. فالله يخلق ما يشاء ويختار سبحانه وتعالى. ففي الزمان اختار الله تبارك وتعالى من أيام الأسبوع يوم الجمعة، وعندما يختار الله تبارك وتعالى ويفضل زمان على سائر الزمان يشرفه بعبادة، يشرف هذا الزمان بعبادة منه سبحانه وتعالى، كيوم عرفة شرف بهذا بالموقف. ليلة القدر شرفت بأنها تحيا بإقامتها، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقت الفجر جعل الله تبارك وتعالى في صلاة، قال: وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. وقت العصر قال: حافظوا على الصلاة والصلاة الوسطى، والنبي قال: صلاة العصر. الله تبارك وتعالى اختار يوم الجمعة، وهذا اليوم كأن الله تبارك وتعالى جعله يعني هبة ومنحة منه لأهل الإسلام خاصة، أتباع النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه. اليهود وهم الذين اختارهم الله تبارك وتعالى واصطفاهم لرسالته قبل مبعث نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، أرادت هذا اليوم المفضل وتمنته وطلبت، فاختارت السبت. اختارت السبت، ولم يكن هو اليوم الذي فضله الله تبارك وتعالى، أعماه الله تبارك وتعالى عنه لليوم المفضل عنده سبحانه وتعالى ليكون لهذه الأمة.
وجاء اليهود وجاء النصارى عاندوا اليهود وخرجوا عن السبت واختاروا اليوم الذي بعده وهو الأحد. ولما جاءت هذه الأمة هداها الله تبارك وتعالى إلى هذا اليوم هداية من عنده سبحانه وتعالى يوم الجمعة. فقال النبي هذا على يوم الجمعة هذا اليوم الذي كانوا يعني يريدون أو يتمنون أن نحن أول والناس لنا تبع، اليهود غدا، فالجمعة تبدأ اليهود يعني غدا اللي هو يوم السبت والنصارى بعد غد. فقال هذا اليوم، وأخبر صلى الله عليه وسلم بأن هذا اليوم هو أشرف وأفضل أيام الأسبوع عند الله، ليس بتفضيل البشر له وإنما بتفضيل الله تبارك وتعالى، وأن هذا اليوم مفضل في بداية الخلق، فإن الله تبارك وتعالى فيه خلق آدم في هذا اليوم، وآدم دخل الجنة نصف يوم أخرج منها، وإن يوما عند ربك ألف سنة مما تعدون، مكث 500 سنة ثم أخرج منها، أخرج في نفس اليوم، هذه أيام الله تبارك وتعالى، وفيه أهبط الأرض، وهو يوم القيامة. يوم الجمعة بالنسبة لهذه الأرض هو يوم القيامة، هو اليوم الذي يقوم الناس تبارك يكون فيه النفخ ويقوم الناس فيه لرب العالمين سبحانه وتعالى. اختار الله تبارك وتعالى هذا اليوم، هدى أمة الإسلام له، شرع الله تبارك وتعالى لنا فيه صلاة عظيمة هي أشرف صلوات الأسبوع، فإن الله تبارك وتعالى اختار لنا 5 صلوات مكتوبات في اليوم والليل، معلق كل صلاة بوقت ظاهر، يعني علقت بوقت ظاهر بحركة من حركات الشمس. فالظهر عندما يكون يعني الشمس في كبد السماء بعد أن تبدأ تزول عن كبد السماء، تبدأ النصف الثاني من اليوم يكون هنا شرع الله صلاة للمسلمين هنا وهي وقت الظهر. ثم عندما تتحين الشمس إلى جهة الغروب ويكون ظل كل شيء مثله ففي صلاة هي صلاة العصر. ثم عندما يسقط قرص الشمس في الأفق في صلاة أوجب الله تبارك وتعالى الصلاة، هي صلاة المغرب. ثم عندما يغيب باقي الشفق الأحمر هذا البرتقالي والأصفر هذا الذي هو بقايا ضوء الشمس خلف الأفق وانعكاسه في السماء، عندما يغيب هذا ويسدل الليل بستاره ويبدأ ظلمة الليل تعم ولا يبقى شيء من يعني ضوء الشمس الساطع في السماء اللي هو ما يسمى بغياب الشفق الأحمر، عند ذلك شرع الله تبارك وتعالى لنا صلاة وهي صلاة العشاء. ثم في آخر الليل بعد ذلك إذا انقضى الليل وبدأ ظهور ضوء النهار تبعا للشمس التي ستخرج وستطلع من الشرق، يبدأ أولا يسبقها ضوءها، فإذا اعترض هذا الضوء وظهر وسطع عند ذلك شرع الله تبارك وتعالى لنا في بداية اليوم هذا شرع لنا صلاة الفجر. فهذه الصلوات ال5 قد ربطها الله تبارك وتعالى بهذه المواقيت الظاهرة، هذه مواقيت أمور ظاهرة للعين ومعروفة بالحساب ودقيقة، الله تبارك وتعالى ربط بها 5 صلوات على المسلم فرضها في اليوم والليل. الله عندما اختار لنا سبحانه وتعالى يوم الجمعة، فإنه سبحانه وتعالى جعل محل صلاة الظهر جعل صلاة للاجتماع، وهذه الصلاة تجمع بين يعني أمرين عظيمين، بين الصلاة لله تبارك وتعالى وبين التعليم والموعظة للعباد. فيها خطبة، وهذه الخطبة تشمل على موعظة، تعليم للعباد، تعريف لهم شأن من شؤون الإسلام، فتجمع بين التعليم والتوجيه الوعظ وبين الصلاة لله تبارك وتعالى. ثم يجتمع فيها الناس، سميت جمعة ليجتمع الناس، فيبقى المسلمين يصلوا ال5 صلوات، ربما يصلي في مسجد يعني حيه ناحيته، قد تكون مجموعته قليلة. وأما الجمعة فإنها تجمع المسلمين في المصر الواحد في البلد الواحد، تجمعهم في مسجد واحد. ولذلك قال من قال من أهل العلم إنه لا ينعقد في المصر الواحد، المصر اللي هو المدينة الواحدة، إلا جمعة واحدة فقط، لا يجوز أن تتعدد الجمعة في المدينة الواحدة.
وإنما يجب أن تكون جمعة واحدة كما كان النبي يفعل صلوات الله وسلامه عليه، فإنه لم يكن تصلى الجمعة إلا في مسجده فقط، ويأتي الناس من حول المدينة كلهم يجتمعون يعني عند النبي صلوات الله وسلامه عليه في مسجده. الشاهد من هذا أن هذه الجمعة لتجمع المسلمين في مصر، يعني الواحد ما أمكن هذا على حسب الاستطاعة في يعني مكان واحد، ويكون تجمع بين الخطبة، بين أن تكون هناك خطبة بما تشتمل عليه أركان هذه الخطبة من حمد الله تبارك وتعالى والثناء عليه جل وعلا، ومن وعظ أهل الإسلام والأمر بتقواهم وتوجيههم فيما يعني يسلك بهم طريق الخير ويجنبهم الزلل، فيكون فيها هذه التعليم، ثم يكون فيها صلاة لله تبارك وتعالى. هذا إفضال وإنعام من الله تبارك وتعالى أن أنعم على هذه الأمة بهذا. وكان من رحمته سبحانه وتعالى على أمة الإسلام أنه عندما فرض عليهم يعني في هذا اليوم الشريف يوم الجمعة صلاة وهي بديلة للظهر، أباح لهم بعد ذلك أنهم في هذا اليوم أن يعملوا عملهم الدنيوي من تجارة من زراعة من أي شيء، وإنما فقط حرم عليهم سبحانه وتعالى العمل في هذا الوقت، التجارة في هذا الوقت اللي هي وقت صلاة الجمعة، بدءا بصعود الإمام إلى يعني المنبر ليخطب، ونهاية بتسليم الإمام من الصلاة. فقط في هذا الوقت هو الذي حرم الله تبارك وتعالى على المسلمين العمل. هذا عكس ما كان عند اليهود الذين أمروا في السبت بأن يسبتوا، وإنه من فجر اليوم إلى نهايته لا يجوز لهم أن يعملوا عملا دنيويا قط، لا يشعل نار ولا يزرع ولا يصنع ولا يعمل أي نوع ويتحرك أي حركة من العمل الدنيوي، وإنما يثبت فقط للعبادة. وهذا أكده الله عز وجل عليهم كعبادة من العبادات، إن هذا يوم سكوت، يوم سكوت، يوم فقط للعبادة من فجره إلى مغيب شمسه لا يجوز لهم أن يجد، وابتلاهم الله تبارك وتعالى فيه. فمنهم من قام بهذا ومنهم من يعني لم يقم بأمر الله تبارك وتعالى في هذا. وقد ضرب الله تبارك وتعالى مثل بالقرية التي كانت تعتدي في السبت، تعتدي فيه ليس بأن تأتي الحرام ظاهرا ولكن بتحايل على الحرام، كما قال جل وعلا: واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت، يعدون فيه يعتدون فيه بصيد السمك، وكانوا هم حاضرة البحر شغلهم هو صيد الأسماك، وقد حرم الله تبارك وتعالى عليهم العمل في يوم السبت إذ يعدون في السبت. ثم ابتلاهم الله تبارك وتعالى، قال: إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا، يأتي السمك ظاهرا إلى البر لا يفر منهم، والصياد إذا رأى السمك على هذا النحو يزيغ قلبه، وخاصة إذا كان ممن يحب الدنيا فإنها يزغل. فهذا كان ابتلاء من الله: إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا، يعني ظاهرة، ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. وإذ قالت أمة منهم لما تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. قال جل وعلا: فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. ثم قال جل وعلا: فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. لما عتوا وقسوا عما نهوا عنه من أن يعتدوا في السبت على هذا النحو قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. ثم قال جل وعلا: وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. فهذه صورة من صور العذاب التي عذب الله تبارك وتعالى بها اليهود لما اعتدوا في السبت، اليوم الذي اختاروه واليوم الذي قدسوه واليوم الذي كتب الله تبارك وتعالى عليهم وفرض عليهم في هذا اليوم أن يعبدوه سبحانه وتعالى على هذه الصورة من صور العبادة، وهي أن يجعلوه لله. هذا يوم من أيام الأسبوع يجعلوه لله، فلا يعملوا أي عمل غير العبادة في هذا اليوم، وكانت هذه عقوبته.
من رحمة الله تبارك وتعالى وإحسانه وبره وإفضاله بأمة الإسلام أنه أولا هداهم إلى اليوم الذي هو أشرف أيام الأسبوع حقا، وهو أفضلها عند الله سبحانه وتعالى، اختاره الله لهذا، فاختاره لهذا. ثم اختار لهم الله تبارك وتعالى عبادة في وسط النهار وهي الصلاة، وأن هذه العبادة جعلها الله تبارك وتعالى بهذا النحو خطبة وصلاة، وأن الله لم يحرم عليهم العمل فقط إلا في وقت الصلاة. وكان سبب نزول هذه الآيات أن النبي صلوات الله وسلامه عليه وهو يصلي صلاة قائما، وهو قائم يصلي صلاة الجمعة، أو كان في خطبته صلوات الله وسلامه عليه، جاءت تجارة كان به في المدينة، أن الجمعة أولا لم تشرع إلا في المدينة، وأما في مكة لم كانت تشرع جمعة، وإنما فقط فرضت الصلوات الخمس في مكة، ثم شرعت الجمعة في المدينة. ولم يجمع، أول من جمع هو أسعد ابن زرارة رضي الله تعالى عنه الأنصاري. ثم أتى النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وصلى صلاة الجمعة بالمدينة صلوات الله وسلامه عليه. المسلمين كانوا في بدء الإسلام، وجاءت تسامع الناس بأن هناك تجارة آتية من الشام، قافلة آتية محملة بالتجارة، والناس في الصلاة، فخرج كثير منهم وتركوا النبي صلى الله عليه وسلم، إما في خطبته كما يقول بعض أهل العلم وتركوك قائما تخطب، أو تركوك قائما أي في الصلاة. ولم يبقى مع النبي صلى الله عليه وسلم إلا نحو 12 رجلا من أصحابه، والباقون خرجوا للشراء ويعني البيع في هذه القافلة واللحاق بهذه التجارة. فأنزل الله تبارك وتعالى هذه الآيات عتابا للمؤمنين وتبكيتا لهم على هذا الفعل، وبيان أنه اختارهم سبحانه وتعالى، اختار سبحانه وتعالى هذه الأمة بعد اليهود لتقوم برسالته وتقوم بعبادته سبحانه وتعالى، وأنه اختار لهم يعني في هذا اليوم، هو هداهم الله سبحانه وتعالى إلى يوم الجمعة اليوم الأفضل، وأنه لم يكتب عليهم في هذا اليوم أن يثبتوا فيه وأن يبقوا فيه ما يعملوا إلا العبادة فقط، وإنما الجمعة للعمل الدنيوي بس فقط، هو وقت يعني الصلاة فقط. فنادى الله تبارك وتعالى أهل الإيمان وقال: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يا أيها الذين آمنوا نداء من الله تبارك وتعالى ودعاء لهم يعقبه أمر منه سبحانه وتعالى. وعندما يسمي الله تبارك وتعالى أهل الإيمان الذين يدعونهم باسم الإيمان، فهذا وصف لهم بأعظم الصفات التي هي تؤهلهم لرضوان الله تبارك وتعالى وجنته، وكذلك إلزام لهم، لأن من آمن بالله تبارك وتعالى وجب عليه أن يطيع الرب تبارك وتعالى. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. إذا الشرطية، وأنه إذا وقع هذا وهو النداء للصلاة من يوم الجمعة، هذا اليوم الشريف الذي اختاره الله تبارك وتعالى لهم، وسمي جمعة لأن المسلمين يجتمعون فيه في هذه الصلاة، فاسعوا إلى ذكر الله، أمر منه سبحانه وتعالى بالسعي إلى ذكر الله. والسعي هنا ليس معناه، ليس المطلوب هو الجري إلى الصلاة، وإنما السعي يعني الجد والاجتهاد والسير إلى الصلاة. وأما السعي لها بمعنى الركض فإن هذا منهي عنه، كما جاء في قول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تأتوا الصلاة وأنتم يعني تسعون وأتوها وعليكم السكينة والوقار. قال: إذا جئتم الصلاة فأتوها وعليكم السكينة والوقار. ونهينا أن نأتي الصلاة سعيا يعني جريا، لأن هذا ينافي السكينة والوقار. والمقصود هنا يعني الجد والاجتهاد والاستعداد للصلاة والذهاب إلى الصلاة عندما ينادى لها. فاسعوا إلى ذكر الله. سمى الله تبارك وتعالى هذه الصلاة ذكر الله لأنها مقامة لذكره سبحانه وتعالى: وأقم الصلاة لذكره، فيذكر فيها الله تبارك وتعالى بأسمائه وصفاته سبحانه وتعالى. فالأذان ذكر لله،
الصلاة ذكر الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. والقرآن كله إنما هو حديث عن الله تبارك وتعالى، ذكر له بمحامده وإفضاله وصفاته وأفعاله سبحانه وتعالى في خلقه. هذا صنيعه في أهل طاعته، وهذا صنيعه سبحانه وتعالى في أهل معصيته، فاسعوا إلى ذكر الله. الصلاة هي ذكر الله هنا. وذروا البيع، ذروا اتركوا البيع، ونص على البيع لأنه أكبر عمل يلهي ويشغل، ويدخل فيه طبعا كل ما هو من أعمال الدنيا غير هذا، سواء كان يعني صناعة، زراعة، أي عمل. وذروا البيع، قال جل وعلا ذلكم خير لكم. ذلكم يعني المشار إليه هنا، وهو إتيانكم الصلاة إذا نودي لصلاة الجمعة أن تأتوها وأن تتركوا البيع، هذا خير لكم يعني أخير لكم إن كنتم تعلمون. إن كنتم تعلمون الحق، فاعلموا أن هذا هو يعني الذي هو الخير بالنسبة لكم، أن تأتوا يعني الصلاة. ثم قال جل وعلا فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. فهذا هنا بيان منه سبحانه وتعالى أن قبل الصلاة متروك لك، بيع واشتري، ثم بعد الصلاة، بعد انتهاء الصلاة فكذلك. فقال جل وعلا فانتشروا في الأرض، وانتشروا، الانتشار هو التوزع فيها. وابتغوا من فضل الله، ابتغوا من فضل الله بالتجارة وبغيرها، وفضل الله تبارك وتعالى هو رزقه سبحانه وتعالى. فابتغوا من رزق الله واسعوا في هذه الدنيا، فلا حرج عليكم بقية اليوم بعد أداء الصلاة أن تطلبوا الدنيا كما تشاء. واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. اذكروا الله كثيرا في الصلاة وخارج الصلاة، لأن ذكر الله تبارك وتعالى هو طريق الفلاح. لعلكم تفلحون أي بذكركم الله جل وعلا. واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وذكر الله تبارك وتعالى إنما يكون باللسان، جريان باللسان، وأفضل الذكر لا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، قراءة كتابه تبارك وتعالى. هذا ذكر اللسان. وذكر اللسان لا بد أن يكون مواطئا للقلب، لا بد أن يكون ما في القلب يواطئ اللسان، بمعنى أنه إذا قال الله أكبر فيعتقد هذا بقلبه، وإذا قال سبحان الله فينزه الله تبارك وتعالى بقلبه عن كل ما يليق به، وإذا قال الحمد لله فيثبت المحامد لله تبارك وتعالى من أسمائه، من صفاته، من أفعاله سبحانه وتعالى. مواطئ كذلك أن يكون هذا الذكر يعني ما في القلب يواطئ ما في اللسان. واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. الفلاح هو الفوز بالمطلوب الأكبر، وضده الخسارة والنديد. فذكر الله تبارك وتعالى طريق الفلاح، ونسيانه سبحانه وتعالى والإعراض عنه طريق الخسار والدمار. ثم عرض الله تبارك وتعالى بهؤلاء الذين صنعوا ذلك الصنيع، قال وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. انظر ما يعني أهل الله تبارك وتعالى هذه الأمة له، وما يدعوها له، وما يعني حصل من هؤلاء الذين تركوا هذا الأمر الشريف العظيم، وهي الصلاة خلف النبي صلوات الله وسلم، وحضور يعني الجمعة. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها. إذا رأوا هذا هؤلاء الذين انفضوا، ومعنى انفضوا إليها تركوا هذا، والانفضاض هو ترك يعني الصلاة والخروج إلى يعني ما أرادوه من التجارة. وإذا رأوا تجارة أو لهوا، قيل له كل ما يشغلك عن العبادة له مهما كان، ليس مجرد اللهو أن يكون سماع يعني غناء أو ضرب دفوف أو غير هذا، لا، كما قال تبارك وتعالى إنما الحياة الدنيا لهو ولعب. إنما الحياة الدنيا زينة وتفاخر بينكم. وقال إنما الحياة الدنيا لهو ولعب، فهي لهو ولعب، وذلك أن مهما كان العمل فيها، وإن كان عمل جد في الكدح والسعي، لكنه كل أمر يلهيك عن عبادة الله تبارك وتعالى له.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا هنا يعني إنما هو من باب ذكر العام بعد الخاص، تجارة خاص واللهو عام، كل ما يشغلك عن عبادة الله تبارك وتعالى له. انفضوا إليها، ذهبوا إليها وتركوك قائمة. وقول الله وتركوك قائمة فيه أمر عظيم جدا. كيف يترك النبي صلى الله عليه وسلم قائما يصلي أو قائما في خطبته ويترك إلى أمر من أمور الدنيا؟ قل لهم قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة. قل لهم ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة. هنا قدم العام قبل الخاص. والله خير الرازقين سبحانه وتعالى. الله خير الرازقين يعني إذا الرزق منه سبحانه وتعالى، ولا يجوز بتاتا أن يترك الإنسان ما فرض الله تبارك وتعالى من العبادة ابتغاء الرزق. الله الذي عنده الرزق سبحانه وتعالى. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.